عسلامة، مرحبا بكم عند les saveurs de la Turquie avec نزيهة. اليوم حنقدم لكم un très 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 bon plat algérien، donc طبق جزائري. الله يرحم امهاتنا اللي خلاونا هاد الوصفة هادي. C'est un très bon plat que j'aime beaucoup et je voudrais bien le partager معاكم. هي c'est بطاطا الترفاس بالفول اليابس، donc les topinambours. هايليك بطاطا الترفاس، انا نقيتها bien sûr وغسلتها، و على بالكم تشهي هذه، طرية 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 ما شاء الله. هذه مليح واحد ياكلها في beaucoup plus في الفطور ماشي في العشاء، parce que فيه دير les gaz، c'est à peu près كيما les navets، كيما اللفت، mais elle est très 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 bonne. Donc voilà، مع الفول هنا، الفول يابس، فول يابس normal. انا شمختو la veille، غدوه من داك الصباح نقيتو بالطبع، نحيت له الحاجب ديالو، ها كيما راكم تشوفوا نحيت له الحاجب ديالو، donc نقيتو très bien. انا نحب، ما نحبش داك الفول الكبير بزاف، نحب هاد ال moyen، il est très très bon، طياب يشهي. Donc voilà، ça fait plaisir، même في انقرة لقيت الفول، je suis très contente، الحمد لله. Donc voilà، نسحقو aussi حشيش مقطفه، نسحقو راس تاع الثوم، donc voilà، نسحقو تاني فلفل حار، درسه. شوفوا هذه لازم تجينا ميدمه ودرسه حريوره، الله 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 غالب، لازم نديروها على قانيها. Donc فلفل حار، نسحقوا الملح، الزيت، l'huile de tournesol، ونسحقوا الفلفل الاحمر concentré. Voilà، الفلفل الاحمر concentré. Donc حنا واش نبداو؟ باش نبداو plutôt نبداو بالفول. Bon، نحطونا في la cocotte باش يطيب لي بالخف، mais sinon ما نخليوهش يطيب vraiment حتى وين يتحرحر، يطيب لنا. Après كل واحد والفول ديالو. انا نغطيه بالماء، ندير له هكذا une pincée شوية تاع الملح، نغطيه بالماء ونحطو يطيب. نحطو يطيب، تبدا تصفر la cocotte، 5 minutes après نحل نشوف نطلع عليه. Donc voilà، ونسحقو aussi مغرفه تاع العشاء. كاين اللي يديروها بالروز، انا عييت des fois ما ندير لها والو، لا كميشه روز لا كميشه برغل لا حتى حاجة، نديرها هكذاك وحدها وتجيني المريقه تاعها معسله وخويتره وتجي تشهي. Donc كاين même les gens de بليده، les gens de ميديا يديروها بالبرغل. هاوليك انا عندي هنا برغل moyen، برغل moyen équivalent à peu près مغرفه تاع العشاء. Donc تبعوا معايا الطريقة كيفاش نديروها. Alors البطاطا الترفاس انا مور ما نقيتها bien sûr نقطعوها de cette façon. بسم الله، انا نقطعها des rondelles. شوفوا كيش راهي فريشكا، الله الله. نقطعها هكذا des rondelles هكذا. نقطعوها كامل ومن بعد نوجدو الدرسه ديالنا. Elle est très bonne هاد le plat هذا ما شاء الله، درتو déjà en live la première page ديالي. كاين بزاف الناس اللي يعرفوا هاد le plat، comme كاين بزاف الناس ما يعرفوش. C'est beaucoup plus جاي في الوسط الجزائري، c'est-à-dire c'est beaucoup plus les Algérois اللي يديروها de cette façon، ولا les gens de ميديا، les gens de بليده يطيبوا بطاطا الترفاس، les topinambours هكذا. Voilà، شوفوا تشهي تشهي تشهي، طرية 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 vraiment. Et pourtant عندي واحد 5 ايام اللي شريتها، mais قعدت impeccable. Alors دركا واش نديرو؟ نوجدو الدرسه ديالنا، نرحيو الثوم، نوجد الدرسه، نرحي الثوم ونرجع لكم. Voilà، راني رجعت لكم. Alors سامحوني على الحس مقبل، il y a des travaux à côté de chez moi، donc de temps en temps راكو في les vidéos تسمعوا الحس، الله غالب. Alors voilà، هنا راني طيبت الفول، شوفوا même pas 10 دقائق طفيت عليه، شوفوا كيش راه، يعني طاب très bien، mais مازال يزيد يزيد quand même، ما خليتوش. كاين حبيبات اللي vraiment تحرحروا، شوفوا، mais طاب، دخلاتو الطيابه très bien يعني، ويزيد يكمل، تسمى مازالو حاكم روحو، كاين حبيبات مازالهم شادين روحهم. حنا واش نديرو؟ انا الثوم رحيتو في ال mixeur، رحيتو في ال mixeur. زمان كنا نشمخو فلفل دريس بالماء سخون وندرسو، فزمان 10 ans، 10 15 ans en arrière، كنا نشمخو فلفل دريس وندرسوه، مور ما يتشمخ et tout ça ندرسوه بالملح ونزيدو ندرسوه مع الثوم et ça nous fait une درسه. Mais maintenant كاين تاويل et tout. رحيت الثوم، mais alors راس تاع الثوم يعني وريت لكم من قبل، je l'ai mixé. Alors نحطو في une marmite، une marmite تكون شوية ثقيله، طنجره. نحط فلفل حار، هذا والله صدقوني ماشي حار بزاف. Alors راهي une bonne cuillère، راهي مغرفه ونص تاع العشاء تاع فلفل دريس. نحط le poivron rouge، شوفوا الفلفل الاحمر هذا concentré، راني درتو en live، وان شاء الله كي يدخل وقته نديره لكم une petite vidéo. شوفوا الماكلة تجي بنينه، تجي حميمره، et puis c'est bio، c'est naturel، وحميمره وتجي خاثره وتجي vraiment بنينه خير من البابريكا. Donc انا ندير هكذا مغرفه تاع العشاء تاع الفلفل الاحمر concentré، هذا راهو مشري، mais je l'ai fait، انا درتو en live، ان شاء الله ونعاوده لكم en vidéo. الملح الانسان يدير ويدوق، انا ندير نص مغرفه تاع العشاء. Après on va goûter كي نمرقو كامل ونشوفو. عندكم الزيت، ديروا à peu près، attendez، والله حندير بالكيله. الزيت لازم تجيني دما، نقولوا نص كاس، ها درت نص كاس وجاب لي ربي شوية قليل، نزيد شويه. شوفوا هذه تحب لي دم، الله غالب، لازم تجينا ميدمه، تجي غير في دمها، ما تجيناش كيما نقولوا حنا زغلي والما يغلي، لازم تجي هكذا. Alors et puis là ça nous fait une belle درسه. Alors pas d'épices، ni فلفل الكحل ni rien du tout، انا هكذا تعلمت نديرها غير بالدرسه. Voilà، ها كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيش راهي حميمره، الله الله. نحطها تتقلى هذه شوية بشوية تاع الماء، نحطوها تتقلى لنا شويه. بسم الله. C'est très simple، صدقوني والله c'est très simple، و un plat بنين بنين بنين، surtout اللي يحبوا les plats تاع الدرسه، ولا اروع. هاد المغرفه تاع البرغل انا واش ندير؟ نشللها، voilà، هادي نحطوها تتقلى غير شوية برك. Donc voilà، كيما راكم تشوفوا كي تقلات لنا شوية الدرسه، انا واش ندير؟ نرمي داك الفول. شحال ça sent bon. Alors s'il vous plaît pas de tomate، كاين اللي يديروا لها طوماطيش، انا je trouve que ما توالمش، pas de tomate concentrée. شوفوا راهو الفول من تحت، ونزيدو نحطو البطاطا الترفاس، les topinambours. نحطوهم من الفوق. نحطو هذيك الكميشه تاع البرغل ولا الروز، c'est comme vous voulez، ولا ما ديروش كامل، là c'est facultatif. انا des fois ندير، des fois ما نديرش. Donc voilà، ونمرقو. شوفوا لازم، mais alors انا حنمرق ب l'eau chaude، بالماء دافي. Pourquoi؟ Parce que الفول راهو طايب، يعني دخلاتو الطيابه très bien، donc نمرقو بالماء سخون. Alors c'est juste تتغطى لنا برك هكذا بالماء à peine يعني، ونخلوها طيب، parce que البطاطا هذه بالخف، c'est comme les navets، بالخف الطيب. شوفوا داك الوجه تاعها شحال شباب كيش حميمره، ومازال كي تزيد الطيب تحمر لنا très bien. شوفوا وجهها شحال شباب. Tout ça c'est الفلفل الاحمر concentré. Donc voilà، هي normalement حتى طيب باش نرميو لها الحشيش. انا حندير لها tellement que j'adore، tellement que j'aime beaucoup حشيش مقطفه. او لا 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 لا، نحط لها غير شوية برك، وكي طيب نزيد لها. Voilà، وكي طيب j'aime bien كي تكون طيب هكذا وتجيني ديك ريحه الحشيش مقطفه تاعنا تاع بلادنا. او لا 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 لا، تاع بلادنا، non، تاع الترك، mais ريحه بلاد، ريحه البلاد، ريحه. Voilà، دوك انايا نخليها تغلي ومن بعد ندوقها على الملح، ولا يخصها نزيد لها غير شويه، il faut pas تجينا مسوسه. وان شاء الله كي طيب نرجع لكم. Voilà، راني طفيت الفرنو على البطاطا الترفاس ديالنا. Les topinambours طابو، خليت لهم شوية مريقه. شوفوا وجهها شحال راهو شباب ما شاء الله. Alors نحطها في تبسي. شوفوا واحد الريحه كيش تعبقت الدار بها. او الله يبارك، والله غير الله يبارك. جات vraiment ولا اروع. هاد les plats هادو ديالنا vraiment نقولها ونعاودها، الله يرحم جدودنا، الله يرحم جدودنا اللي خلاونا، يرحم nos grands-mères اللي خلاونا هاد les plats هادو. شوفوا شوفوا المريقه كيش خاطره وشحال شابه حميمه، الله الله، voyez. Donc voilà، والفول تاني. Donc الله يبارك تبارك الرحمن. دوكا واش نديرو لها؟ Déjà ندير في la marmite، ندير شوية تاع حشيش مقطفه، enfin شوية si ندير بالطبع هكذا، وندير في التبسي اللي حطيت هكذا. سامحوني pour le bruit هذا، على بالي dérange، mais الله غالب. Voilà. Donc voilà mes amis، هذه هي بطاطا الترفاس، بطاطا الترفاس بالفول اليابس. شوفوا كيش تجي غير في دمها برك. شهيتكم في الجنة. Elle est magnifique، elle est très très bonne. ذوق رائع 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 رائع. الله يجعل ان شاء الله نفيد الناس اللي ما يعرفوش هاد le plat، ان شاء الله نفيدهم باش تجربوا هاد le plat هذا. بزاف الناس اللي يعرفوا هاد le plat، comme بزاف الناس اللي ما يعرفوش. Donc ان شاء الله نفيد الناس اللي ما يعرفوش هاد le plat هذا، ديروه وتاكلوه بالصحة والهنا. Il est très très bon. جات حريوره. Attendez، والله غير je vais goûter. دقت على كل حال مقبل المريقه، دقت على الملح. بسم الله. Très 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 bonne. شوفوا البطاطا كيفاش راهي كيما نقولوا حنايا راهي كي، attendez، شوفوا شوفوا كيفاه محسوب طابت زبده. Voilà، طابت زبده. الملح ce qu'il faut، ماشي مالحه. ماشي مسوسه، très très bonne وحريوره تكوي. Donc voilà، نتمنى ان شاء الله تجربوها وتاكلوها بالصحة والهنا. ما نقول لكم غير ولا عجبتكم هاد la vidéo، s'il vous plaît ديروا لي اعجاب، ديروا لي j'aime، وديروا لي خليوا لي un commentaire et partagez ma chaîne YouTube s'il vous plaît. Donc voilà، نبقيكم بسلامه، نقول لكم ان شاء الله في الملتقى بحول الله. السلام عليكم، في امان الله، Allah'a emanet olun. Görüşürüz.